مشكلة إثبات ملكية رقم الهاتف، المشكلة اللي عاملة كعبلة وعاملة مشكلة لكتير جدا من منشئين المحتوى خلال الفترة الأخيرة، وللأسف المشكلة دي حرفيا ناس كتيرة جدا بتواجهها. وعايز أقول لك إن المشكلة دي مش مشكلة خاصة، المشكلة دي مشكلة عامة. إثبات ملكية رقم الهاتف، إن أنت بمعنى أصح لما بتيجي بتعمل حساب جوجل، أو بمعنى أصح لما بتيجي بتعمل حساب جوجل أدسنس، أو أنت عايز تثبت ملكية قناتك على اليوتيوب، بيتعذر إرسال كود التحقق اللي المفروض جوجل بتبعته لك على الموبايل عشان تبدا ان هي تثبت لك ملكيه الحساب. طيب خلينا بس كده ندخل في الموضوع بشكل اكبر، والنهارده هشارك معاك بعض الحلول اللي ممكن ان هي تساعدك في اثبات الملكيه. وعايز اقول لك ان الحلول دي مش حلول نهائيه، حلول ممكن ان هي تساعدك لكن هي مش حلول نهائيه، لان المشكله دي مشكله عامه في كل العالم. يعني المشكله مش موجوده في مصر بس، ولا موجوده في الجزائر بس، ولا موجوده في المغرب بس، ولا موجوده في العراق بس. المشكله دي حرفيا بيواجهها العالم كله من شركه جوجل. المشكله دي بقى لها دلوقتي اكتر من سنه، والى الان جوجل مش عارفه ان هي تحل المشكله. وانا الحقيقه انا مستغرب، يعني جوجل شركه المفروض ان هي شركه عالميه، شركه المفروض ان هي حاجه شبه كده، ما ينفعش ان هي تعدي عليها اطلاقا، ولا ينفع ان هي تاخد طول المده دي عشان تحل المشكله. ولكن الله المستعان، النهارده هشارك معاك بعض الحلول اللي ممكن ان هي تساعدك في اثبات الملكيه. تعال بس كده نفهم يعني ايه اثبات الملكيه. اثبات ملكيه حسابك في يوتيوب سيتطلب منك ادخال رقم هاتف لاثبات ملكيه قناتك، وسنرسل اليك رمز تحقق في رساله قصيره او مكالمه صوتيه على الهاتف الذي ادخلته. يعني بكل بساطه انت لما بتيجي بتعمل ايميل، او لما بتيجي بتعمل مثلا حساب جوجل، او اي حاجه انت عايز تستخدمها عموما حتى في يوتيوب، لما تيجي تثبت ملكيه قناتك هو بيبعت لك المفروض كود على التليفون بتاعك او كود على الموبايل بتاعك. انت المفروض بتاخد الكود ده بتحطه في المكان المخصص له. لكن لما بنيجي احنا نقول لجوجل اعمل ارسال للكود ده، بيقول لك تعذر ارسال الكود الى الهاتف الذي ادخلته، وحرفيا ما حدش بيعرف ان هو يثبت ملكيه القناه. طيب اثبات ملكيه القناه ده بيفيدنا في ايه؟ تعالى كده معايا. بعد اثبات ملكيه القناه ستتمكن من تنفيذ ما يلي: تحميل فيديوهات تزيد مدتها عن 15 دقيقه، اضافه صوره مصغره، اجراء بث مباشر، طلب اعاده النظر بالمتطلبات المقدمه عبر كونتنت اي دي. يعني انت بكل بساطه لو ما اثبتش ملكيه رقم الهاتف، انت مش هتتمكن من ان انت تعمل اي حاجه من الحاجات دي. خصوصا كمان ان انت لو جيت عملت حساب جوجل ادسنس، انت برضو مش هتتمكن من اثبات ملكيته، وبالتالي مش هتقدر ان انت تربطه بالقناه. وبالتالي لو انت قناتك داخله المراجعه، برضو مش هتقدر ان انت تعمل اي حاجه من الحاجات دي، لمجرد ان انت ما اثبتش ملكيه رقم الهاتف. ودي حرفيا مشكله بيواجهها كتير جدا من منشئين المحتوى، خصوصا منشئين المحتوى اللي بيبقوا خلاص حققوا الشروط بتاعتهم وعايزين ان هم يقدموا القناه للمراجعه. يعني بمعنى اصح انا ممكن اكون حققت ال1000 مشترك وحققت ال4000 ساعه، يعني حققت المتطلبات المطلوبه مني وعايز ان انا اقدم قناتي للمراجعه. انا ما بعرفش اقدم القناه للمراجعه غير لما اثبت ملكيه رقم الهاتف. وده اللي بيواجهه كتير جدا من منشئين المحتوى خلال الفتره الاخيره، ان هم مش عارفين يقدموا قنواتهم بسبب مشكله اثبات الملكيه. طيب دلوقتي بقى تعالى ندخل في الحلول اللي هي ممكن ان هي تساعدك شويه في ان انت بمعنى اصح تثبت ملكيه رقم الهاتف، والمشكله تتحل معاك وتقدر ان انت تتعامل بشكل طبيعي خالص. تعالى كده معايا. تعذر اثبات ملكيه رقم الهاتف: اذا كنت تواجه مشاكل في ارسال رمز التحقق او استلامه عبر الرسائل الاس ام اس، يمكنك اتباع الخطوات التاليه لاثبات ملكيه رقم الهاتف: التحقق من رقم الهاتف، وتاكد من ان ادخال رقم الهاتف مع رمز البلد بالشكل الصحيح. يعني بمعنى اصح احنا في مصر هنا في حاجه اسمها كود الدوله. ايه كود الدوله ده؟ اللي هو بيبقى بلس 2 وبعد كده بتدخل الرقم بتاع الموبايل بتاعك. يعني مثلا بتكتب بلس بعد كده 2، او بتتاكد من الدوله، او بتختار الدوله اللي انت فيها ايا من كانت بقى، هي ايه، مصر، العراق، الجزائر، تونس، اي حاجه، بتحط الكود بتاعها وبعد كده بتدخل رقم الهاتف. ساعتها ممكن ان هو يتحقق من الهاتف بتاعك ويبعت لك الرمز بدون اي مشاكل خالص. ايه الخطوه الثانيه؟ الخطوه الثانيه هنا بيقول لك التحقق من توفر اتصال جيد بشبكه الواي فاي او بيانات الجوال. يعني بكل بساطه يجب ان يكون الاتصال بشبكه الواي فاي او بيانات الجوال مفعل. يعني انت بمعنى اصح لازم ان انت تكون عامل اتصال على شبكه الواي فاي اللي انت بتستخدمها. ولو انت مش عندكش واي فاي وبتستخدم بيانات الهاتف او بتستخدم الداتا بتاعه الخط بمعنى اصح، لازم ان هي برضه تكون مفعله بشكل طبيعي خالص، لان ده بيساعد بشكل كبير جدا في اثبات ملكيه رقم الهاتف، وان جوجل تقدر ان هي ترسل لك الرمز بتاعك. الحاجه الثانيه يجب ان يكون وضع الطائره متوقفا. يعني ايه وضع الطائره متوقفا؟ يعني بكل بساطه ان انت ما تكونش عامل الموبايل بتاعك ايربلين مود. ايربلين مود يعني ان هو بيخرج لك اصلا شبكه الموبايل من الاتصال، واي حاجه ما بتقدرش ان هي توصل لك، لان حتى الاتصالات عموما لو انت عامل الموبايل بتاعك ايربلين مود، لما حد يجي يتصل بيك هيقول لك ان الهاتف غير موجود بالخدمه، او ان الهاتف خارج نطاق الخدمه. انتقل الى مكان تكون فيه شبكه الاتصال جيده. يعني بمعنى اصح انت المفروض تكون المكان اللي انت موجود فيه لازم
لازم يكون في شبكه، ما ينفعش المكان اللي انت تكون موجود فيه يكون الاتصال بالشبكه فيه ضعيف. واحنا عندنا هنا في مصر عموما في اماكن كتيره جدا او في بعض الشبكات بتواجه صعوبه شديده جدا في الاتصال بالشبكه. ممكن ان انت تكون موجود في مكان ما يكونش فيه الشبكه او ما يكونش فيه تغطيه شبكه بالشكل المظبوط. نيجي على الخطوه الثالثه اللي هي التحقق من امكانيه تلقي رسائل الاس ام اس. يعني ايه الكلام ده؟ يعني يجب ان تكون اشاره الجوال مفعله، ودي اتكلمنا عليها من شويه ان انت تكون متصل بالشبكه. الحاجه رقم 2 يجب ان يكون وضع الطائره متوقفا، ودي برضو اتكلمنا عليها. الحاجه رقم 3 اطلب من احد اصدقائك ارسال رساله اس ام اس لك للتاكد من ان هاتفك يعمل بشكل جيد. يعني بكل بساطه قبل ما انت تعمل موضوع اثبات الملكيه او قبل ما انت تطلب من جوجل ان هو يبعت لك الرمز او كود التحقق عشان تثبت الملكيه، خلي اي حد معاك في البيت يبعت لك رساله على الموبايل بتاعك عشان تتاكد ان الموبايل بتاعك اصلا بيستلم رسائل، لان ممكن الموبايل بتاعك يكون ما فيش فيه تغطيه شبكه او في بعض الموبايلات، وانا بقول بعض الموبايلات او بعض اجهزه الموبايلات ما بتستلمش اصلا رسائل. فانت تتاكد ان انت الموبايل بتاعك بتستلم عليه رسائل عشان تقدر ان انت تستلم الكود بتاع رمز التحقق بشكل مظبوط. الخطوه رقم 4 وهي طلب رمز جديد او رمز تحقق جديد. على شاشه رمز التحقق يمكنك طلب الرمز مره اخرى. اذا لم تتلقى رساله نصيه انكر على اعاده ارسال الرساله القصيره. بس هنا خليني اقول لك على حاجه بقى، ان انت لما بتيجي بتعمل اثبات الملكيه او بمعنى اصح لما بتطلب من جوجل ان هو يبعت لك رمز التحقق وجاء قال لك تعذر ارسال الرمز، في ناس بتفضل ان هي تعمل اعاده ارسال الرساله، اعاده ارسال الرساله، اعاده ارسال الرساله. انا مش عايزك تعمل الموضوع ده اطلاقا. انت ليك مرتين بس ان انت تقدر ان انت تثبت بيهم الملكيه، او تقدر ان انت تطلب من جوجل بمعنى اصح ان هو يبعت لك رمز التحقق. لكن ما تقعدش ان انت كل شويه تبعت اعاده ارسال الرساله، اعاده ارسال الرساله، اعاده ارسال الرساله. ممكن كده حرفيا جوجل يكتشف ان انت برنامج روبوت، او بمعنى اصح يعمل لك حظر بشكل نهائي على الايميل اللي انت بتستخدمه او على الايميل اللي انت عايز تثبت بيه الملكيه بتاعته. فانت ليك ان انت تستخدم الموضوع ده مرتين فقط في اليوم. انت تعمل اعاده ارسال، بعدها بنص ساعه تعمل اعاده ارسال مره كمان. لو في الحالتين قال لك تعذر، جرب بعد كده بعد 24 ساعه او بعد مرور 24 ساعه حاول ان انت تجرب مره ثانيه، لكن ما تعملش اعاده ارسال كذا مره، لان كده ممكن جوجل ان هي تعتبرك ان انت سبام وتعمل لك حظر على الايميل بشكل كامل. ننزل على الحاجه اللي بعدها. اذا كان لديك اتصال جوال ولا تتلقى رسائل الاس ام اس اطلب مكالمه عن طريق النقر على الاتصال بيه. وهو ده اللي انا كنت بتكلم فيه من شويه، ان في بعض الاجهزه ما بتستلمش اصلا رسائل، فساعتها انت بتطلب بقى من جوجل ان هو يتصل بيك. يعني بمعنى اصح تتلقى مكالمه هاتفيه او تجي لك مكالمه هاتفيه على الموبايل بتاعك، وساعتها بتلاقي حد طالع لك كده في التليفون بيقول لك ان الكود بتاعك كذا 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 كذا، وبتقدر ان انت تكتبه. بتكون بقى مجهز ورقه، بتكون مجهز نوت، بتكون انت فاتح الايميل ساعتها وبتكتب الارقام اللي بتتقال لك ايا من كان. وده حل بينفع برضه في بعض الاحوال. طيب في حاله ان احنا دلوقتي ما نفعش معانا ولا اي حاجه من الحاجات دي، يعني في بعض منشئين المحتوى بيقولوا احنا جربنا كل الكلام ده ومفيش ولا حاجه قدرت ان هي تنفع، او بمعنى اصح مفيش ولا خطوه من الخطوات دي نفعت معانا. ساعتها هتعمل ايه؟ ساعتها هتقدر ان انت تغير الجهاز. يعني ايه يا عم هشام اغير الجهاز؟ يعني انا اغير الجهاز اللي انا بستخدمه عشان اقدر ان انا اثبت الملكيه؟ لا، هو الموضوع مش كده اطلاقا. هو الموضوع بمعنى اصح ان انت لو بتستخدم جهاز الكمبيوتر ساعتها انت بتستخدم الموبايل، او بتطلب ان هو يعمل لك ارسال للكود عن طريق الموبايل. ولو بتستخدم الموبايل حاول ان انت تستخدم الكمبيوتر. يعني انا مثلا دلوقتي انا بستخدم مثلا الكمبيوتر وعايز اعمل رمز تحقق والرمز ما جاليش، احاول ان انا خلاص اجنب الكمبيوتر كده خالص وابدا ان انا بعد كده اعمل رمز تحقق منين؟ اعمل رمز تحقق من الموبايل اللي انا بستخدمه. طيب انا دلوقتي لو بستخدم الموبايل بتاعي واستخدمت الموبايل بتاعي وقال لي برضه تعذر ارسال الرساله النصيه او تعذر اثبات الملكيه او تعذر ارسال رمز التحقق، ساعتها اعمل ايه؟ احول على الكمبيوتر. طيب في ناس كتيره جدا ما بتستخدمش اصلا الكمبيوتر ولا بتستخدم اللاب ولا بتستخدم اي حاجه من دي، ساعتها تعمل ايه؟ ساعتها بتستعين باي حد من اصدقائك او اي حد من افراد عائلتك يكون عنده لاب او عنده كمبيوتر وتقدر ان انت تجرب منه. طيب ما نفعش معاك الحل ده، هتحاول ان انت تغير الشبكه. يعني ايه اغير الشبكه؟ يعني بكل بساطه احنا عندنا هنا في مصر مش كل الشبكات بتنفع، وبرضه في اي دول العالم مش كل الشبكات بتنفع. في شبكات بتحاول ان هي تستقبل فعلا الرمز، وفي شبكات ما بتحاولش ان هي تستقبل الرمز. يعني بكل بساطه احنا هنا في مصر عندنا مشكله في كذا شبكه، عندنا مشكله في اورنج، وعندنا مشكله في وي، وعندنا مشكله في اتصالات. الثلاث شبكات دول عن تجربه شخصيه ما قدروش ان هم يستقبلوا الرمز في بعض الحالات، وانا بقول في بعض الحالات، وده مش اعلان اطلاقا عن اللي انا هقوله، لان الموضوع ده ملوش اي علاقه بالاعلان، ولا اصلا اللي انا هقوله هيكون محتاج اعلان، ولكن ده حل مجرب انا جربته قبل كده في كذا قناه والحمد لله رب العالمين نفع معاها. ان انت تستخدم شبكه فودافون. شبكه فودافون بتستقبل
الرسائل، وده عن تجربه شخصيه مني ومن كتير جدا من منشئين المحتوى. لكن وي واورنج واتصالات بيواجهوا شويه مشاكل في ان انت تستلم الرمز. وعلى فكره في بعض الشبكات منهم استلموا الرمز عن طريق الاتصال، ما استلموش الرمز عن طريق الاس ام اس او عن طريق الرسائل. فانت حاول ان انت تجرب كذا شبكه، لا اكتر ولا اقل. انا بديك الحل اللي هو نفع معايا في عده مرات، وده عن تجربه من كتير جدا من منشئين المحتوى. طيب ما نفعش معاك الحل ده، ساعتها انت بتقدر انك تعمل حاجه، ودي انا ما بنصحش بيها اطلاقا، ولكن انت لو ما قدامكش غيرها في الوقت الحالي تقدر ان انت تستخدمها ولكن بشكل مؤقت. ايه هي يا عم هشام الحاله دي؟ ان انت تستخدم رقم من دوله تانية. يعني ايه الكلام ده؟ يعني بكل بساطه انت بتشوف مثلا احد اصدقائك او احد افراد عائلتك يكون موجود في اي دوله تانية خارج مصر تماما او خارج المنطقه اللي انت عايش فيها ايا من كانت ايه هي، بتقدر ان انت تستخدم الرقم بتاعه في اثبات ملكيه الحساب بتاعك. طيب انا هستفاد ايه من الموضوع ده؟ هل الموضوع ده ممكن ينفع؟ الموضوع ده ممكن ينفع، مفيش اي مشكله اطلاقا، ولكن تكون بتستخدمه بشكل مؤقت ولكن مش بتستخدمه بشكل دائم. يعني ايه برضو؟ يعني بكل بساطه المشكله لما تيجي تتحل تحاول ان انت تغير الرقم اللي انت استخدمته، تجيب رقم يكون خاص بيك انت وتحاول ان انت تغير الرقم ده لما المشكله تتحل، ولكن ما تخليش الرقم ده معاك او ما تخليش رقم اثبات الملكيه اللي انت استخدمته من احد افراد عائلتك او احد اصدقائك اللي من دوله تانية ان هو يكون موجود في قناتك بشكل عام. طيب ليه يا عم هشام؟ انا هقول لك ليه. انت مثلا ممكن ان انت تكون بتعمل حساب جوجل ادسنس. حساب جوجل ادسنس مثلا انا عامله في مصر، بما ان انا مقيم مثلا في مصر، فمصر بيبقى ليها بمعنى اصح بيبقى ليها الكود بتاعها، او بمعنى اصح بيبقوا هم عارفين مصر بتستخدم شبكات ايه. فلما انا اجي دلوقتي مثلا اعمل بلد المنشأ في ادسنس تبقى مصر، واجي انا استخدم كود من دوله تانية، ساعتها ممكن ان هو يعمل كعبله في كتير جدا من الاوقات، ولكن ممكن ان انت تستخدمه بشكل مؤقت مش هيبقى فيها اي مشكله. ولكن انا واحد من الناس انا مش بفضل ان انا يبقى رقم الهاتف بتاعي مختلف عن الدوله اللي انا عايش فيها. الحل اللي بعد كده ان انا برضو عايز ان انا اقوله لك، ما تحاولش ان انت تستخدم اكتر من رقم هاتف على نفس الايميل. يعني ايه يا هشام الكلام ده؟ انا هقول لك يعني ايه. يعني انا ممكن مثلا اكون عامل ايميل واثنين وثلاثه واربعه وخمسه، ممكن اكون الخمس ايميلات دول انا اكون مستخدمهم بنفس الرقم. الكلام ده كان بيحصل زمان، لكن دلوقتي ما ينفعش ان هو يحصل على الاطلاق، لان جوجل دلوقتي بتسمح لك ان انت تعمل حسابين بس على نفس الرقم، او تثبت ملكيه رقم الهاتف على حسابين فقط لا غير كل سنه. لكن ما ينفعش ان انت تكون مستخدم رقم تكون مستخدمه على كذا ايميل، لان ده هيعمل لك برضه مشكله في اثبات الملكيه. يعني بكل بساطه كده الشبكه اللي انت هتكون بتحاول ان انت تستخدمها في اثبات الملكيه تكون اول مره تستخدمها، او اول مره بمعنى اصح تدخلها في جوجل عشان تقدر ان انت تثبت الملكيه بشكل طبيعي خالص. ودي كانت كل الحلول اللي انا اقدر ان انا اقولها لك عن طريق اثبات الملكيه، او عن طريق ان انت تحل مشكله اثبات الملكيه. ممكن ان انت تجرب اي حل من الحلول دي، ولازم ان شاء الله طبعا بعد اذن ربنا لازم في حل او اتنين من دول هينفع معاك لغايه لما الشركه تحن علينا وتحن على منشئين المحتوى وتبدا ان هي تحل المشكله. لان مشكله شبه دي لما تكون مع شركه شبه شركه جوجل اللي هي اصلا شركه عالميه ومش عارفه ان هي تحلها، فكده عيب كبير جدا الصراحه في شركه جوجل. انا مش عارف هي ليه متوقفه عن الموضوع ده، وحرفيا كميه شكاوي وكميه مشاكل بتحصل بسبب الموضوع ده انا حرفيا مش متخيلها. لان انا لما اجي اقدم قناتي للمراجعه ويبقى رقم تليفون هو اللي مش مخليني ان انا اقدم قناتي للمراجعه، فدي مش حاجه منطقيه اطلاقا. لما انا اكون ان انا عايز اعمل حساب جوجل ادسنس عشان اجي اربطه بالقناه وتيجي جوجل تقول لي انا مش عارفه ان انا ابعت لك الرقم، دي برده مش حاجه منطقيه على الاطلاق. انت شركه عالميه، شركه عالميه، يعني المفروض مشكله شبه دي ما تقعدش كل الايام دي. احنا بقالنا اكتر من سنه في المشكله دي والى الان جوجل مش عارفه ان هي تحل المشكله، وكميه شكاوي بتوصل لفريق الدعم، وكميه شكاوي بتجي لي انا على الكومنتات بتاعه قناتي وعلى منصات التواصل الاجتماعي بتاعتي بسبب المشكله دي. والناس حرفيا مش عارفه ان هي تعمل حاجه، مش عارفه تثبت ملكيه القناه، ولكن الله المستعان. فهي الموضوع كله مبني دلوقتي على التجارب لغايه لما الشركه تبدا ان هي تحل المشكله. هتجرب الحلول اللي انا قلت لك عليها من شويه دي، وان شاء الله لازم حل منهم لازم هينفع معاك. طيب في حاله دلوقتي يا هشام انا لو جيت استخدمت رقم هاتف زي ما انت قلت من دوله تانية وعايز ان انا اغيره ازاي؟ وهو ده هيكون موضوع الفيديو اللي جاي، هعرفك ازاي ان انت تغير رقم اثبات الملكيه او الرقم اللي انت حطيته في اثبات الملكيه. وفي النهايه اتمنى الخير والتوفيق للجميع. لو عندك اي استفسار او عندك اي سؤال اكتب لي تحت في الكومنتات وهرد عليك. لايك وشيرك وسبسكرايبك واشوفك الفيديو الجاي. سلام.